بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم إن شاء الله نشوفو comment déterminer des points topographiques avec ses attributs، يعني avec ses matricules, altitude et numéro de points. أول حاجة واش راح نديرو؟ راح نديرو لا configuration تاعنا. نجو عندنا deux petites configurations. Du covadis 2D, construction de points, paramétrage des points. نجو لهنا، نجو نكتبو تيران، نبداو بوان نيميرو 1. هنا لاتيتود تحب ديرو تحمل، إذا ما حبيتش ديرو تعطي هكذا. ديرو لازم تعمر الشو هذا. باغ اكزومبل إذا حبينا باش نكون الفالور كونستانت نديرو نخلوها 100 باغ اكزومبل 100. اوكي. La deuxième configuration نجو covadis 2D point topographique dessin point topo. حبينا نشوفو لو بوان ديماري نسيت أنا ولا covadis 2D point topo dessiné paramètre تخرج لنا الطابلو هذا. راح نديماري من هذا ولا فالور كونستانت هذه هي. نبدا من البوان نيميرو 1. نجو اون فوا نكليكي هنا عطاني لو ماتريكول اي لو زد نتاعو. مثلا نجي لهنا دوزيام بوان، تروازيام بوان، كاتريام بوان، سانكيام بوان، سيزيام بوان، ساتيام بوان، ويتيام، نافيام، ديزيام، 11، 12 اكسيتيرا. هذا جهة واحدة. دوك حبيت نعرف لي كوردوني تاع هادو لي بوان، نخرج الطابلو تاع هادو لي بوان من تي 1 حتى للتي 12. عفوا. Alors, covadis 2D, point topographique, dessin des points topo, dessiner le tableau des points. نحب مانيوال، نجي لهنا، اوكي، سيليكسيوني كامل هادو نحطهم. أنا نصغر ولا نكبر ولا كيما نحب أنا. ها وجانا هنايا لو إكس، لو إيكغيك إي لو زد. لو إكس هذا ماتريكول إكس إيكغيك زد. لو زد نتاعهم خرج قاع 100 باسكو حنا درناه كونستانت ثابت. حبيت نروليي مثلا دوك بين من تي 1 حتى لتي 12. نجي بولي لاين construction covadis 2D construction géométrique accrochage par matricule. نجي لهنا لازم الخير هذه لازم، سينون لو بوان يلصق قدامو ماهوش بروش ليه، ماشي ميلصقش فيه اكزاكتومون. اوكي. ونجي ندخل هنا الماتريك نقولو من تي 1 تي 1 موان هنايا ناقص حتى تي 12. ونقولو اوكي دو فوا وراه لصق لنا هنايا. حبيت أنا باغ إكزومبل جو إيفاس هذا، جيفاس هذا، حبيت ندير لانتربولاسيون نتاع لي بوان هادو. لي بوان هادو هنا قبل ما ندير لانتربولاسيون لازمنا نديرو لو ام ان تي كوفاديس 2D 3D كالكول ام ان تي كالكول اي ديسان دو ام ان تي. نجو لهنايا نجو نديرو لو بيريمتر، نقرديوه. اوكي. اوكي. عطانا أنا
الطابلو تاعنا زد ديمونسيونمون هنايا ماكسيموم مينيموم انسي كو اكس يكراك. نشوفو هنا باغ اكزومبل حبيت نكبر في لي زاتريبيو ماتريكول اي لاتيتود، نجي سوا لهنا ليشيل ou bien covadis édition attribut hauteur. هنا لا hauteur نكبرو بها روتاسيون ندورو كيما نحبو سوا للنور ولا للسود ولا. وهنا سي لا كولور تاعهم، حنا نسيو نخدمو بلا hauteur فقط. هنا سيليكسيونيو هادو فاليدي اونطري. نجي نشوف هنايا إذا حبيت نكبر غير الماتريكول ندير ام، وإذا حبيت نكبر غير لاتيتود ندير أ، وإذا حبيت نكبرهم في الزوج على جهة ندير تو. هنايا حنا نبداو بالام. ام اونطري يعطينا لاوتور تاعو لي راهي تيكزيستي. دوك حنا باغ اكزومبل نزيدولها مثلا نعطوها 6 اونطري. نشوفو هنا بلي غير الماتريكول اللي يكبر. نديرو نعاودو نرجعو U entrée, U entrée, U entrée. نعاودو نفس الشيء كوفاديس إديسيون اتريبيو أوتور. نجيو نكبرو سيليكسيونيو هنا دابور اونطري. هنا نكبر غير لاتيتود ندير أ اونطري. مثلا نعطيلو 5 اونطري غير الزاد يكبر. كونترول زاد باش نولي. حبينا دوك نكبروهم لي دو على فوا. اتريبي اوتور نجيو لهنايا فاليدي. حنا نقولو تو تي اونطري يعطينا لا فالور هذيك. نقولو مثلا نكبرو لنا 4 غنكبرو لنا ب4. حبيت انا لا كولور هاد الخضرا نبدلها تاع الزاد. نجي كيف كيف كوفاديس اتريبي كولور. نجي نحب نكبرهم على جهة قاع او ميم طون. ندير تي اونطري ونعطي هنا لي كولور ميكتبولكش روج نوار. مثلا لو بوان ان سي روج ها جاي. حبيت مثلا ندورهم ندير روتاسيون تاع لي زاتريبيو هادو. الوغ واش ندير كوفاديس إديسيون اتريبيو روتاسيون. نجي هنا نكبرهم جملة. هنا لونغلي تاعو راه يقولي 366. هنا مثلا نقولو 0 غنديرو. نحب نرجع كونترول زد هذا هو. حبيت مثلا نزيد كيلكو بوان هنايا. واش ندير؟ راح نانتربولي كوفاديس 3 بوان construction 3D interpolation linéaire 3D. حنا باش نفرق بين لو بوان اللي درناه البوان تاع الانتربولاسيون ندير اي ان نديرلو اوكي. هنا اونتر 3 بوان اوكي. حبيت ندير ان بوان هنا وندير ان دوزيام بوان هنا و ان تروازيام بوان هنايا. نبدا هنايا حبيت ندير ان بوان هنا في الزون هذا التريونغل هذا. دوك واش يدوموندي مني سيليكسيوني لو بروميي بوان. نجي ناخذ هذا مثلا ونجيب هذا ونشوف بلي البوان راح يخرج لي هنايا. نجي نضرب هذا سي بون بلي خرج لي الانتربولاسيون بوان نيميرو 13 لو زد تاعو 100. نجي كذلك هنايا بلا ما نخرج بوان بور لوكال ريشيرشي نزيد نحوس هنا مثلا
يقول لي يعطيني هذا، زيد هذا مثلا ونزيد هذا، عطاني ان دوزيام بوان. كيف هنايا زيد هذا هذا. السلام عليكم ورحمة الله. اوكي. هنايا راح واش ندير اون انتربولاسيون ولا ندير كالكول دو ام ان تي، نشوفو لا ياخذ لنا هادو لي بوان بعين الاعتبار. حاب يقول له ام ان تي يفوت عليهم. نجي انا كوفاديس 3 دي ام ان تي كالكول دو ام ان تي، يقول لي اكزيستي فوليفو لو رومبلاسي، نقول له ايه لو بيريمتر كيف نعطيه هنايا، نخليه اوكي ونشوفو لا خذاهم. نجي نشوف هنا خذاهم هنايا راهم زدنا واحد اخر ونبدو نطلو هنا نضربو طلة نلقاو لونسيان ام ان تي راح ترومبلاصا، هذا هو. دونك مثلا إذا حبيت باش نبدلو لا كولور تاعو نجي لهنا اوكي ابليكي اوكي سي بون وفات عليه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.